متابعي وضح، السلام عليكم ومرحبا بكم معنا من جوهرة المتوسط الجزائر، وبالتحديد في مدينة دلس الساحلية، هذه المدينة التي تبعد 100 كيلومتر شرقي العاصمة الجزائر. إلى قصبة دلس العريقة التي يعود تاريخها إلى 2000 سنة، دعونا نكتشفها معا. بكري كانوا بزاف هنا، عندنا بزاف اللي يخدموا la charpente، يعني يخدموا الفلايك تاع، يخدموا الفلايك تاع الصيد ولا اللي كانوا بزاف يخدموهم هنا في دلس. الخدمة هذه نخدموها parce que شغل نحبوها، ال plaisir تاعنا كي نعودو نخدمو، surtout la sculpture في ال bois، النحت على الخشب، حاجة تمثل المدينة وتمثل خدمتنا au même temps. المناخ هنا جميل جدا، يقارب البحر. حتى الأمير عبد القادر آنذاك جاء زار هذه المدينة اثناء الحرب التحريرية الجزائرية، وبالتالي جذورنا هي الارض، جذورنا هي هذه القصبات التي نوعا ما حيه، لكن نوعا ما ليس حيه بالمعنى الكلمة. معنا انواع كثيرة من السمك كما راكم تلاحظوا معنا هنا. وناس تقصدنا من كل مكان، تقريبا 48 ولاية او اكثر. المكان اصبح معروف، كلهم يجوا عندنا على من اجل هذا التخصص هذا اللي عندنا احنا. كنتم معنا في مدينة دلس والقصبة السفلى بالتحديد، إلى أن نلقاكم في مواعيد أخرى، ابقوا أوفياء لواضح. سلام.